رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة. لأبيه آزر. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة. إني أراك وقومك في ضلال مبين. إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا. قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. फिर से पढ़ें ऊंची आवाज से. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن. لأكونن من القوم الضالين.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. قال هذا ربي هذا أكبر. قال هذا ربي هذا أكبر. फिर से पढ़ें, ध्यान से जिस पे मद है उसी को खींचें. قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا. إني وجهت وجهي للذي وجهت وجهي إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا. وما أنا من المشركين. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان. أتحاجوني في الله وقد هدان. أتحاجوني في الله وقد هدان. फिर से قال ولا أخاف ما تشركون به إلا
إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن أولئك لهم الأمن وهم مهتدون وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب फिर से كلا هدينا
ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا واليسع وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون ولو أشركوا لحبط ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون
देखें वलौ अशरकू, काफ पेश के साथ आगे क्या है? वाव। इसको पढ़ें, इसको आप वाव को मिस नहीं कर सकते। फिर से أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين قوما ليسوا بها بكافرين फिर से पढ़ें फ़क़द वक्कलना। أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا حق قدره إذ قالوا फिर से वमा क़दरू हक़्क़ क़द्रिही हक़्क़ क़द्रिही। फिर से वमा क़दरुल्लाह إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء फिर से पढ़ें और ऊंची आवाज से। قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا
وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا फिर से وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.